لك حاجة تديني 10 جنيه؟ حركه واديك 10 جنيه؟ اه. ليه حركه ايه اللي هتعمليها وتدينا 10 جنيه دي؟ استنى انا اعمل ايه؟ ماشي يلا اعمليها. تعالي هنا طيب. ايه ده؟ ايه شغل القرود ده؟ يا بنت اللذينه. طب مش هديك 10 جنيه. اوعي اوعي انت لزعتي. ايه ده يا جوري؟ ده ايه اللي عمل في عينك كده؟ يا بابا قالوا لي الجزر بيقوي النظر. وبعدين؟ بعد كده رحت جبت جزر كتير وقعدت اكل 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 لغايه ما نظري اتقوى. نظرك اتقوى كده؟ نظرك اتقوى؟ اه. انت بص عينك بتعملي كده؟ اهو اهو هو كده نظرك اتقوى؟ اهو اهو. ده بقى اتمرن بالفلتر ده. ماشي. ايه ده؟ يا ايه عملت ايه؟ ايه اللي انت عاملاه مناخيرك ده؟ يا بس مناخير. لا جبت لكم سلسله جديده، يا ترى مين هياخدها فيكم؟ لا بابا. ايه؟ انت بتخلي الناس تختفي، ما تديهاش لكارما. كارما لو لبستها هتختفي. مين قال لك الكلام ده؟ والله بشوفها على التيك توك. تيك توك ايه؟ بيجيبوا سلسله زي دي يعني الناس بتختفي؟ اه. مفيش الكلام ده. خدي يا كوكي البسيها. طب ماشي. البسيها بقى وخليكي جميله. اهو يا بابي. شفت مش قلت لك؟ ايه ده؟ راحت فين بجد؟ اختفت مش قلت لك؟ طب هنرجعها ازاي؟ معرفش. يا نهار ازرق. ليك بزياده ب 10 جنيه جديد. يلا بقى اختاري لك واحد عشان جولي تاخد واحد وانت تاخدي واحد. ده تختاري ده؟ ده ولا ده؟ ده خلاص خد. ده يا بنتي ده ولا ده؟ ده. خلاص خدي يلا. وريني كده. الله اشطر ده. تختاري ده؟ طب يلا نفتحه. يلا جاهزه نفتحه؟ ده. يلا. تفتكر هيطلع لك ايه؟ السيكر. السيكر؟ ايه السيكر دي؟ السيكه يعني قصدك؟ واو. يا محظوظة. قصدك على ايه؟ يا محظوظة. ده اسمه ايه ده؟ بابت. بابت بابت ايه؟ وبيلف كمان سبينر. بجد؟ اه. اوبا. يا محظوظة. عامل ازاي؟ بتتعمل. قصدك حلو. مش حاجه تانية يا اولاد؟ مش حاجه تانية ب 10 جنيه. يبقى في حاجه تاني. يوه. انه الجزء التاني بقى عشان نفتح الكيس بتاع جوري. يا ترى هتطلع محظوظه زي كارما ولا لا؟ حلو. حلو ايه؟ يقول لي حلو. هيطلع. ايه ده؟ ايه اللي طلع لنا في وشنا ده؟ يا لهوي. يا لهوي ايه ده صحيح؟ انا عارفه طلع لنا من ايه. طلع لنا من ايه ده؟ عارف الكريم اللي بنحطه في وشنا؟ الكريم. الكريم الجديد ده؟ هو اللي عمل فينا كده. الكريم الجديد اللي ماما جايباه من على النت؟ اه. هو اللي عمل في وشنا كده؟ يا نهار. بابا. شكله عبيط. هو ايه؟ شكله عبيط. يا بابا. ايه يا كوكي؟ الهاند فري بتاع جوز اتقطع. الهاند فري بتاع جولي اتقطع؟ اه. طب مين اللي قطعه؟ انا. انت اللي قطعتيه؟ طالما انت اللي قطعتيه يا كوكي تبقى تجيبي لها واحد غيره جديد. لا ماليش دعوه. ايه اللي مالكيش دعوه؟ مش انت اللي قطعتيه؟ لا ماليش دعوه. لا افتحي الحصاله بتاعتك وهاتي لها واحد جديد. انا هاخد فلوس واجيب لها واحد جديد. والله ماليش. والله مش هجيب لها حاجه. ليه مش هتجيبي لها؟ خدي طيب يا بنتي. مش انت اللي قطعتيه؟ هنغني لك اغنيه والله حلوه. اغنيه؟ ما بالش اغاني. تعالوا نصور فيديوهات حلوه. لا تعالى بس نغني الاول. وانتوا ذوقكم حلو قوي يعني للدرجه دي؟ تحفه. ايه؟ تحفه. تحفه؟ طب غنوا الاغنيه. احنا بنعمل بيبي في البوتي. احنا بنعمل بيبي في البوتي. تعملوا بيبي في البوتي؟ ايه رأيك؟ ده انتوا بوتي صحيح. بابا ده بتاع مين بقى؟ ده بتاع مين؟ ده بتاعك انت ده. لا يا بابا ده بتاع انا الاول. لا ده بصي قد ايه وانت رجلك قد ايه؟ ايوه ده بتاع جوري ده يا كارما مش بتاعك. ده بتاع جوري. بص لا يا بابا ده بتاعي. بابا كل يوم بتاخده مني وتحطه ضفته وبتقول ده بتاعي. بتحطه فين؟ ضفتها. بتحطيه في الضرفه بتاعتك ليه؟ هو حد بيحط الحاجات دي في الضرفه؟ ما هي بتاع اول اللي انا خدته من جو. بتاعك انت الاول؟ يعني هو كان بتاعك وبعد كده اديتيه لجوري؟ ماما جايبهولي انا. يا بنتي ده كبير. ماما كانت بتقولي انا بقى. لا كانت بتقولي انا. انا عايز اعرف حاجه بس. عايز اعرف حاجه. يعني انت واخداها عافيه يعني؟ انت ما انا خدته الاول. يعني خدتيه الاول؟ هي ماما جابته لها عشانها. انت تقوم واخداها شايلاه في ضفتك بقى بتاعك انت عشان خدتيه الاول؟ انا بتكلم. بتكلمي. طيب عايزه ايه؟ ولا عايزه الكرات. عايزه الكراكس؟ ما انا خدت واحد جديد. ايوه انت جبت واحد جديد بس ده انا خرجت من المدرسه وداخله على الجامعه. يا سقطه يا سقطه. ساقطه ليه؟ ما داخل الجامعه اهي. لا هي سقطه يا بابا. طب انت بتقولي للناس ليه؟ سقطه. بتقولي للناس ليه احنا مخبيين؟ طيب يا جماعه واحنا ماشيين في الشارع لقينا البتاع ده مش عارفين ايه ده. انت اسمك ايه؟
اسمك ايه؟ يقود، انت عايز نبوه؟ اروح اجيب لك ميه. طيب. اه وعايز يشرب، هات له ميه، هاتي له ميه يشرب من بوه. ما خلاص هنجيب لك ميه، يلا.